صباح الخير يا حلوين. اليوم يوم مليء بالتفاصيل والمخططات والليستات مال الشغلات اللي لازم نسويها قبل ما تصير القعدة مال baby shower. بس شنو، طبعا البيت يعني غراض everywhere مال التحضيرات مال القعده. اكيد هاي مريم راوتكم اياها كلها، فهيك على السريع اراويكم الهوسه، ومريم دا تعطي تعليمات ليوسف يحط الكراسي. صباح الخير يا حلوه. الشمس شو متأزمة لأن اكو غيمة سوداء. اي، الغيمه شوية تخوف، يعني شوية تخوف. تقولي يا الله، ان شاء الله، ان شاء الله. يا الله. ان شاء الله ماكو مطر. وهذا التوتر لابد منه. لا، يعني انت باعي، اذا مطرت مطرت، هاي ما حنقدر نسوي شيء يعني. لا لا، ما بيد الله. أقعد هي. أبكي. اي، اقعد يبكي، ما يخاف، عود بوكت بس ضحكي، عود البكي يخليه من الصيف. هاي الحقيرة شلون تتفرج علينا. Hi baby، ماكو طلع على ما تطلعين، ممنوع. يابا خلينا الكراسي، مريم الا تريدها كل وحده اوفست هيك شيء، وكان تطلع هيزل. اهدوا اهدوا اهدوا، it's okay، it's okay. هاي كل يوم احنا مشكلة ويا هيزل. هيزل قاعد مبلل، اكو واحد يركض هيك برا. هيزل، انا يوسف هسه حنروح نجيب الاكل، عندنا مشوارين. هاي تعال قول لهم hello. Hello، السلام عليكم حبيبي. وبشرفكم قولوا لها مريم تهدئ، مريم هدئي، يعني هيك الاعصاب عندها واصله للتكمه. اقول هيك نزلي شوية هنا لهنا، هيك للقصة مو للتكمه، ما تقبل. ما اقدر. اهدئ، قولي يا الله، قولي يا الله. يا الله. هاي تسوي هنا شنو؟ هاي حشوة شو اسمه القوزي. وش حشوة هاي اللوز هنا مريم؟ نعم. It's gonna be amazing حياتي. Relax. Thank You you. got this. احتاج اسمع هذا I الشيء. love you. I love you. It's gonna be perfect. Okay? ان شاء الله، اذا شوية مطرت اني انتهيت. هاي شلون اليوم؟ Guys، الجو يبشر بخير، الحمد لله، ماكو مطر بس مغيمه، فبلشنا نفرش الميوزه. اريد ارويكم شلون بدت حلوة تطلع، كلش فرحانة. هسه حطينا الصحون وملاك دا تحط لنا هاي ال napkins، وبعد راح نبدي نحط الشطلات والخواشيك. حطينا الورد والشمعدانات، كلش حلوة طلع. هاي يويو حيشيل لنا الدبدوب ونحطه برا. أوه. يلا. Okay. هنا بالقاع هنا. يو تجيبه شوي اللي قدام، شوي forward. Alright، صار حلو. بدلنا وتحضرنا، بعد شوي حتجي مصورة، ومريم بعدها في غاية ال stress. ليش؟ شنو stress حبيبي؟ ليش؟ حط لي هاي غلط. لا، ليش حطيتها غلط؟ شلون؟ ذبحتنا، مو عدلة، عوجة. عدلناها يا يعني عدلناها، صارت عدلة. Table شلون صارت حلوة، بس لحد الآن guys الدنيا مغيمة، لحد هسه الوضع يخوف. اكو احتمال بأي لحظة الشغل كله هذا يروح واشوف مريم بالزويدة تبكي. قولي يا الله، قولي يا الله، قولي يا الله. يا الله. هذه so far الخسائر مال القعدة لحد الان. اول شهيد خطيه، خطيه قد تعبت عليه واشتغلت عليه مريم. هذا الحصان انكسر. خلي اياه، حط لي فد tape. حياتي 200 شغله عندنا هسه، يعني هذا وفي بالخساره هاي، وانكسر مو بس من هنا، انكسر من جوا همين. هاي انكسرت همين. راميهم يابا. هاي اسمها Rice Krispie Treats. شنو الجمال هذا؟ اريد لي واحدة ممكن؟ شوف شوف هيك شكلها ايش قد حلو. Wow، beautiful. مريم. نعم. بعد literally 5 دقائق توصل المصورة، احنا بعدنا مخلصين كل شيء. هسه نشغل اغاني، ولا يهمك، التهي التهي بالتصوير. طبعا شنو، بقت دقائق، بعد 20 دقيقة والناس اللي تجي واحنا ما مخلصين كل شيء، بعد عندنا 100 شغلة لازم نخلصها. تعالي تعالي، خلي اراويكم الأميرة مال اليوم، شنو الأميرة مال اليوم؟ لا، يعني لسه. خابلين، ملاك طالعة princess اليوم، princess. ها مريم، يلا four of us. Yeah, scoot that way just a hair. ها شلون هذا ال show؟ حلو؟ مستمتعين على ال show؟ عاشت الايادي. وجودكم ومساعدتكم، والله ما كان نقدر نسوي بلاكم. How is this even entertaining? ربع ساعة. Oh, come on. تعالي تقدم يا Each other. مريم، احنا قاعدين نقول هسه مريم فتحته وعرفت. ترى ينفهم. بالعافية، أني هاي أطيب spot. زين، هسه هذيك وديت على الطعام هاي. اطمنكم شوي على القوزي، القوزي سويته جوا حاليا دا يحمى. ماكو ملح فيه؟ خلي ملح؟ راد ملح. Yeah. Okay. شنو رايكم نشغل الشاي هسه لو بعد؟ يلا حباب اشتغل. خليني اراويكم اول طبق حطيته، انا اريد اكل الطبق هذا، راح ابوقه وانهزم. شوفوا شلون طبق يعور، شوفوا. ويلي الباذنجان، تبزي باذنجان، ريحه بتشي. ها خالة. هلا حبيبي. هاي حياتي. تتدمع. مقبول، أتمنى تزول. رجعنا. سلامة تقومي. ان شاء الله تكون، ان شاء الله بنوته، والله يرزقك على قصتها كل الخير. ان شاء الله بوجودكم. حتصير حشوة فوقها، ايه. ماعون واحد. أنا ما عندي مانع، بكيفكم، شو تريدون تحمون حمون. اي هاي لازم تدفع الصين حبيبي. Since you were gone, someone took your spot. I'm fine. عاشت الايادي. احنا شو نسوي بلا رند؟ ولا ويا السوري همين وزمن همين كلكم. هاي دولمة زمن تخبل. ويلي كلش خفيف ما شاء الله. هسه انتم وياي راح تشوفون. عضلاتك عضلاتك. اصلا انا ما اعرف شكو بيه حاليا. خلينا نتفاجئ. Wow. وشو؟ الله الله الله. شو ياسر شو؟ الحمد لله، هالشكل. Wow, looks good. هاي منو حينتحر بيه ياسر؟ خلينا نسوي لكم مرة سريعة على المائدة. هذا حيصير مشاكل اليوم. هذا مالتي القوزي، هاي النهاية مالته، شوفوا شلون صار. هاي الدولمة، هاي المقبلات. Baby food، يعني نظيف وكل شيء. Is that peas? No. يا ابني حكمنا. يعني هو اللي يحصل الوحيد. يلا يويو open. Applesauce? No. Applesauce medicine? Ready? لا. No. وبعدنا هسه نلعب لعبة، يلا ال dessert. ايه. يمكن تفاح. فازت. لا حنان، يلا يا بروحي. مانجا. يوم هاي الي الهدية. هاي potato. Applesauce? It tastes like apple. What? هاي. حطيت جهالي صدق. No, sorry. هذا صعب، هذا صعب، هذا صعب. طعم دجاج. ليش دجاج؟ يقول طعمه دجاج وهو دجاج. Yeah? شنو قلتي؟ وخر يويو. Thank you يوسف. مبروك. مبروك. روينا الشطارة. مانجو. Yes. المانجا كلش. Okay, open. Apple. I don't know. واضحة. ماكو ريحة. لا. لا. Peach. Peach? ليش بتكون peach؟ يلا ادعوا لي. هذا peas. لا، كذب. Green bean. Yeah. Sorry. انا هذا اسوي. I think it's apples. شو اسمه؟ Yes. Yeah! Congratulations! Enough, enough. What's in this? Hello. هاي منو الحلوة؟ I'm sorry. مصعدها لل office مالتك ياسر. لا، اعطيناه. ايوه. No, you take one. One. Everyone wants. تعبنا. الحمد لله عدت سلامات. ما اعرف منو مسوي هالحركه، على اكثر يوسف حطوا فد خشبه or something وقعد جوا، والخشب الجوا اللي هو هذا ال reserved كله احترق، فاجيت ركض وشلته، طلعته، حطيت عليه تراب حتى يطفى. الحمد لله، يعني الحمد لله صارت احنا قاعدين مو احنا نايمين. هسه هاي النهايه، بعد الناس كلها طلعت وسد التعزيله. الحمد لله ما مطرت الدنيا، كان شي خلصنا. كان مريم بكاء وعويل بالزويه، كان لازم نهديها. جيت لكم بكامل اناقتي من بعد الحفله، انه بعد تعبانة وما بي حيل اسوي اي شيء. خبرين حياتي خبرين. بس واخيرا الحفلة نجحت وما مطرت الحمد الدنيا. لله، اشكر رب، الحمد لله. الحمد لله، بحيث طايرين طايرين من الفرح. طايرين وكلش تعبانين ومنتهين. لكنا. وضوء بوجهي هسه احسن. هسه ياسر رويكم الاثار المتبقية ما بعد الحفله، بس كله كله يسوى وكله يستاهل. كلها فدوى الماء يا حبيبتي. مهم صنعنا احلى سعيدة. ذكرى. مو ذكرى جميلة كلش، واجواء كلش جميله، ومكانكم كلش خالي guys، واكلنا اكل مال الاسبوع اللي قدام، وعندنا اكل مال الاسبوع اللي قدام، يو. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهاي التغطية الحلوه، وان شاء الله مايا تكبر وتتفرج هذا الفيديو. امين يا رب، امين، ونشوفكم على خير بفيديو جديد. Bye.